السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. المشاهدين الكرام تابعوا معنا ان شاء الله. رحنا دابا في بوعيرمة، الخروج ديال بوعيرمة نمشيو ان شاء الله باذن الله الكاسيطة. بقاو معنا. حنا وصلنا دابا الكاسيطة. خليكم معنا ان شاء الله، غنشوفوا الكاسيطة ونقبضوا الطريق. خليكم معايا.
سيدي علي بورقبة، واحد الفيلاج غير صغيور دابا ندوزو فيه ان شاء الله. خليكم مع هذا المنظر ديال سيدي علي بورقبة وندوزو ان شاء الله. خليكم معايا، راه كاين مناظر غتشوفوه مزيان باذن الله. تابعوا معنا.